انا نقول لك صح بابا، والله غير وليد كاع ما تعجبنيش. بابا كاع ماشي بابا هذا. اقرا انا دوك نوريك. انا يعيطوا لي زلاميت، انا يعيطوا لي زلاميت. يا صحابك اللي قالوها ماشي انا، فهمت؟ اقرا. غلطوا ماشي انايا، الاخر هذاك اللي يسكن في الباطمه اللي مليكم اللي عيطوا له زلاميت ماشي انايا. انت واش عيطوا لك؟ تسمى كي عيطوا لي زلاميت تسمى تا بابا الزنده. كيفاش الزند؟ واش يعيطوا له وليدي؟ واش يعيطوا له؟ فرحني فرحني. عيطوا لي باسمي. واسمك يا وليدي، واسمك اللي يعيطوا لك صحابك، ها؟ واسمه؟ ياك انت سميتني هذاك دابا منين ذاك تبان لي حاطه. قول لي برك. كيف نقول لك؟ اي قول لي. كي عود ماشي انت ظلامي الناس الكل يجي تدخل في الدار. عيطوا لي رضا، عيطوا لي رضا باسمي، خطرات عيطوا لي اسماوات وخلاص، اسماوات وخلاص. ها قالي واش كتبت؟ لا هات لهنا، هات تضرب لي عام باش تفتح لي cahier، ياك باش راك تكتب؟ باش راك تكتب؟ بالسياله. لا لا بيدك ولا برجلك حبيت نقول. اسمع بابا، ماشي كتن بابا دير عليا هكا ما حسبت تحقرني. اقرا لي واش كتبت، هذا خط، هذا خط. خط. اقرا واش كتبت. كتابه. هاك انت ما قريتهاش كتبتك. 4 سوايع وانا نقرا، تدخل الدار تقول لي تقرا ومش عارف وتدخل روحك في الكراس. هيا بابا قادر روحك. اسمع ما تعليش صوتك عليا، فهمت؟ راني باباك ونعرف كيف نربيك. عالجاية واش دي السبتة؟ هذا ما تعرف غير السبتة. هذا واش نعرف فيه؟ كاش نهار، كاش نهار بابا اقسم بالله كاش نهار شوف نهرب لك والله ما تصيبني. تهرب؟ انت تضرب 12 تجي طنجرة هذيك تهلك لها جدها تهرب. اجبد ستيلو، اجبد ستيلو دوك ندير لك املا نشوف كيف الخط. لا دير لي املا، لا دير لي املا، انا جيت نفطر دوكا باش نقرا. انا بابا قلت لك ندير لك املا، اجبد ستيلو. اي بالك في عيني يا كوني. انا ثاني نكبر ونولي بابا ووليدي تعرف نكرفسو. لا لا غير ولي سبع وكوني. ظلاميط. زنده. الجو في باباك، التربية الصالحة. فهذه ماشي la faute تاعك، انت يماك وما نجي نهضر معاك تقول لي خليه صغير. كان انا ربيتك كيما نحب انا، تشوف كيفاه. اكتب. سمعت الغلايه كيف كانت سوني، ان شاء الله كاش نهار تكلاطي الدار. على راسك. اكتب، اكتب السماء. يا اكتب، اكتب بالمصطفى، اكتب. عارفين ما نعرفش نكتب هكا انايا، انا نحب كي نتكسل هكا. اتكس، اتكس، الله يجي مني كسل، اتكس. السماء زرقاء. واش راك تشوف فيها السماء في وتيول؟ وعلى تشد السماء احمر. يكتب المصطفى. بابا سقم روحك، السماء زرقاء تشد سماء كحلاء. يكتب المصيبة. انا ما نكتبش تمسكر، نقول لك صح بابا سقم الاملاء تاعك نسقم كتبتي. شوف نقول لك وقسما بالله يا تكتبها يا عزية السبتة وراسك يردك تاخذها. اكتب، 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 ما تشوفني، ما تشوفني. السماء زرقاء. زرقاء وين؟ وكي نقول لك تكتبها صفراء تكتبها صفر. صح. خط هذا خط. ها؟ خط. خير من القط. خط هذا خط. أني نتعلم بابا كيف حبيت الخط، كيف الخط؟ في حاليا الخط أنا من السماء وبعد كي يخرج من الصباح يكبر شوية، يقول لك ادفع بالتي هي أحسن. أنت حافظ للأمور غير اللي تساعدك. اكتب. جاء فصل الربيع وزقزقت العصافير. واش تشوف فيا تاني؟ ما عجبتكش الجملة هذه ولا؟ ما خلعتني ولا تشتي تزعزق البقر. بابا على بالك اقسم بالله تا normalement ماشي بابا. انا وكان جات ليا تايا normalement ما تزوج بابا، خاطيك التربية تاعي. شوف اقسم بالله غير خاطيك. انا نقول لك يا اخي بابا، يا بابا على بابا، يا بابا على بابا. صح وليدي صح. يبقى نقول لك وراسك ما راك زايد فيها خط، غير دوك نديك عند رضا هذاك اللي ضربته تطلب منه السماح باه نوري لك التربية. خاطيني ياه. امشي قدامي، امشي قدامي، امشي. لا لا انا نجي معاك بصح قول له ما يزيدش يقول لي بابا يغلب بابا. يقولها لك وما تضربوش، خاطر انت عاقل ولازم تتربى. امشي، امشي قدامي، امشي. امشي نديك هكا. إيه، اطلقني، اطلقني بابا، اطلقني بابا. ارفد كرطابك، ارفد كرطابك، ارفد قدامي، امشي قدامي، امشي، امشي قدامي، امشي.